ازيكم يا شباب عاملين ايه؟ بصوا محاضرة النهاردة كانت ايه؟ كان اغلبها فهم يعني ما فيهاش حفظ كتير، فعشان كده ايه هنحاول نشرحها كده، وللاسف ملهاش ايه مصادر كتيرة يعني، فهنحاول نبسط الدنيا مع بعض. هي كانت مقدمة بتتكلم عن ايه؟ عن الهارت عموما، ازاي ايه بدايته، جزء الامبريو بتاعه وجزء فسيولوجي بسيط كده، وكمان جزء الميرمر وكده، خلاص يعني الموضوع بسيط خالص. الدنيا بدأت ازاي؟ هناخد جزء الاناتومي الاول. بص في البداية كده الهارت بتاعك كان عبارة عن أنبوبة كده، تمام؟ زي أنا نزلت لكم فيديو اهي على القناة، هيبقى في كل حاجة. الأنبوبة دي كانت متقسمة لأربع أجزاء. كان في رايت اتريوم، وبعدين الليفت فنتريكل، وبعدين الرايت اتريوم، وبعدين الرايت فنتريكل. بعدين كده الأنبوبة دي قامت جاية لف ايه على بعضها كده، واخدة شكل ايه كورة. بعدين الجزء ده اختفى، وبقى القلب عبارة عن ايه؟ عبارة عن كورة. تمام تمام. نمسح كل ده ونيجي بقى للكلام المهم بتاعنا. بص يا سيدي، الكرة دي بقى ايه اللي حصل لها؟ الكرة دي بدأت مع نمو البيبي، كل الحاجات ده بيحصل في تقريبا الأسبوع الخامس. مع نمو البيبي، ايه ده الكرة بتاعتنا اهي، وليكن يعني كرة أو شكله بيضاوي كده. ايه اللي حصل؟ بدأ يظهر في نص الكرة ديت، اللي هي الحتة اللي كنا بنتكلم فيها، اللي هي الحتة الفاضية دي، بدأ يظهر مكانها مربع كده صغير. المربع ده احنا بنسميه ايه؟ بنسميه كوشي. كوشي يعني ايه؟ يعني من الاخر كده ده يعني اول حاجه بدات تظهر في القلب، دي البدايه. تمام تمام. بدا يظهر من فوق حته كده صغيره، ومن تحت حته كده صغيره، ده كله مع الايام والبيبي بيكبر وكده. تمام تمام. كبر كمان شويه البيبي، الحته الصغيره دي بدات تمتد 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 لحد ما توصل لحد الكوشي. طيب يا سيدي، الحته ديت بنسميها ايه عموما؟ بنسميها البرايمري. ده اول حاجه ظهرت. وده عباره عن ايه؟ ده عباره عن جزء عضلي كده، حاجز كده. تمام تمام. بنسميه أوستم برايمم، اللي هي أوستم اللي هي جاية من كلمة أوستيوم اللي هي حاجز، برايمم اللي هي جاية من كلمة برايمري اللي هي برضو حاجة، اللي هي أولي أو بداية. تمام تمام. إيه اللي بيحصل؟ بتيجي مع الوقت تلاقي إن الجزء الخلفي ده بدأ يختفي. تمام تمام. طيب هل القلب هيسكت ويسيب الجزء ده يختفي؟ قال لك لأ، يبدأ يكون جزء تاني ينزل كده يغطي على الجزء الأول. ايه الجزء التاني ده؟ ده بنسميه سكندري او اوستم سكندري. تمام تمام. زي ما سمينا اوستم برايمر، هنسمي التاني اوستم سكندري. الموضوع بسيط خالص. طيب يا عبدو، ليه الجزء الاول ده اهو، الاول ده ما اتصلش بالجزء التاني ده؟ انت سايب لي فتحه في النص كده. ايه الفتحه دي؟ بص يا سيدي، الفتحه ديت انت اكيد سمعت عنها، ديت هي الفورامين اوفال. ايه الفورامين اوفال دي؟ زي ما انت فاهم، البيبي هو في بطن امه، اللنج بتاعته مش شغاله، الدم الاكسجينيتد والدي اكسجينيتد مش بيروح للرايت وبعدين يروح لللنج وبعدين يرجع للليفت، لا، انت الدم كله عباره عن ايه؟ دم مؤكسج في غير مؤكسج، كله داخل في بعضه، بيجي عشان ينتقل ويتوزع للجسم، فبتلاقيه جاي من الرايت يقوم معدي من الناحية دي يقوم رايح للليفت، وبس كده. فالدم بيتحرك من هنا لهنا. تمام تمام ماشي، مفيش مشكلة. بعد كده يبدأ الأيام تعدي والبيبي يبدأ يكبر، تلاقي إن السبطم اللي تحت ده بدأ يزيد في الحجم. زيادة السبطم ده في الحجم بيبدأ زيادة ماسكولار، زيادة عضلية، فالزيادة العضلية تبدأ تزيد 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 لحد ما بيقابلها من عند الكوشي هنا زيادة في الممبرين، يبدأ يقوم ماسك دي ببعضها. تمام. طيب مع الوقت بيعدي بتبدأ تلاقي ايه؟ من الجناب هنا بدأ يظهر سبطم برضه، ومن هنا بدأ يظهر سبطم، يقابله هنا من الكوشيه حتة ومن هنا حتة، وتلاقي هنا اتفتح زي صمام كده واتفتح زي صمام كده. تمام تمام. نكمل. ده كده لحد اللحظة اللي أنا واقف عندها دي، ده كده القلب بتاع البيبي
قبل ما يتولد بشهور، بكذا شهر تقريبا، بيبقى في الثامن او السابع او كده. هنا ده الجزء الانتيرور وده جزء بوستيرور، يعني القلب بيبقى واخد الوضع بتاعه جزء قدام وجزء ورا. يجي يبدأ يظهر عندنا حاجة جاية من فوق، نغير اللون عشان تبان بس كده. حاجة جاية من فوق عريضة كده نازلة كده، هي حاجة واحدة تمام، وفي النص في حاجز كده في آخرها. تمام. حاجز بيقسمها نصين، يعني خط واحد كده، حاجز بيقسمها نصين. ايه ديت؟ دي حاجة بنسميها، الاسم مش مهم عليك يعني، ده جزء امبريو، التران كاس، TRUNCUS انتيريوسس. تمام. اللي هو من الاخر يعني ايه؟ ده من الاخر الشريان الكبير اللي هو في المستقبل هيبدأ ينقسم، يديلنا في الشمال الأورطة وفي اليمين البلمونر. تمام. لحد اللحظة دي كل حاجة ايه؟ 100 فل و10. ده التطور الطبيعي والامبريولوجي اللي بيحصل طبيعيا جدا، ما عدا حاجة واحدة هي اللي باية، ان القلب يبدأ يلف مع عقارب الساعة. الانتيرور والبوستيرور ده يبقى القلب مايل شوية لرايت وليفت. تمام. ده بالنسبة لي كل حاجة بتحصل طبيعية. طيب فين الجزء اللي انا محتاجه بقى؟ حاجة اسمها كونجينيتال. ايه الكونجينيتال انومالي اللي بتحصل؟ بص يا سيدي، عندك 4 كونجينيتال انومالي مهمين جدا جدا جدا. نبدأ نمسح ايه الكلام ده واحدة واحدة كده. طب بص يا سيدي، هو ده شكل القلب اللي احنا ايه وصلنا له. تمام. وطبعا عندنا فوق الترانكس ارتيوسس فوق كده، ايه مرضتش انزلها تحت عشان الرسم ايه ما تلخبطناش. فتعالى بقى ايه نشوف ايه الابنورماليتي اللي ممكن تحصل. اول ابنورماليتي، ممكن اي سيبتم من دول يحصل فيه مشكله. يعني ايه؟ يعني ممكن السكندري اللي احنا قلنا عليه او البرايمري ده يحصل فيه ديفكت، فاجي الاقي ان السكندري من فوق هنا اتاكل منه شويه. احنا اكلنا القلب كله. السكندري في فتحه بقت موجوده فوق اللي هي الفتحه دي، او البرايمري نلاقي اتاكل منه حته فنلاقي بقى في فتحه تحت. سواء ديت او دي، هما الاتنين ديفكتات بتسموهم باسم الفتحه بتاعتهم. يعني الديفكت اللي بيحصل فوق ده بنسميه اوستيو سكندريم ديفكت. تمام. ده كونجينيتال ديفكت. تمام. نفس الفكر اللي بيحصل في البرايمري، نفس الفكر، اوستيو بريمم ديفكت هنا او هنا. طيب ده اول ديفكتين وكده، اول خطأين يعني عيبين خلقيين احنا ايه شفناهم. تاني حاجة ممكن يحصل عندك ايه؟ ممكن يختفي المنطقة دي، يعني المنطقة اللي في النص دي مش عاوزين نعمل دلوقتي. لو جينا نفتح دي وجينا نفتح ايه من هنا وجينا نفتح من هنا وجينا نفتح من هنا، ايه اللي حصل؟ انا شلت ده. ايه اللي حصل؟ القلب كله بقى فاتح في بعضه، القلب كله بقى غرفة واحدة. دي حاجة اسمها اندوكرينال كوشنج، والقلب مبقاش شكله زي ما احنا عارفين. هجيب لك صورة دلوقتي. الصورة كانت معايا اهو. شوف القلب عمل ازاي، كله بقى فاتح في بعضه. دي بنسميها اندوكراينال كوشنج، اللي هو كل السبتم بتاعت القلب بقت مفتوحه وكل القلب فاتح في بعضه. وديت تاني حاجه او تالت حاجه. رابع حاجه اسمها فلوت تيرتولوجي. يعني ايه فلوت؟ ده اسم العالم اللي اكتشفها. تيرتولوجي اللي هم 4 عيوب خلقيه بتلاقيهم ظاهرين مع بعض. ايه ال4 عيوب خلقيه؟ نرجع الدنيا زي ما كانت وليكن اهو لحد ده ما بيتقفل اثناء الولاده، فده طبيعي، ده ما يعتبرش عيب خلقي ولا حاجه. ايه عمك فلوت قال لك ايه؟ قال لك 4 حاجات بيحصلوا، اللي هم ايه؟ اول حاجه ان الفنتريكل ده بيبدا يحصل له سيكنينج، يبدا يحصل له هايبرتروفي. تمام. بيبقى الواد مولود وهو عنده في الفنتريكل هايبرتروفي. طيب بيبدا جاي من فوق عندك البالمونري اهو، حط الاسم عندك البالمونري، يبدا يحصل فيه ايه؟ يبدا يحصل فيه ستينوزس.
ويحصل اوفرلودنج في الاورطه، دي تالت حاجه. ورابع حاجه يبدا ان السبتم اللي بين الفنتريكل ده يتفتح. يعني ايه؟ صوره توضح لك الدنيا. بص اهو، ايه اللي يحصل؟ ركز معايا. هنبص على الفنتريكل، لقيت الرايت فنتريكل حصل له هايبرتروفي جامد. السبتم اللي في النص حصل فيه ديفكت، اللي بين تو فنتريكل المفروض مقفول لا اتفتح. لو جيت ترمي بعينك فوق كده عند اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، عند البلمونري بتحسه ضيق، الفتحه بتاعته بدات ضيقه، يبقى استينوزيس. وحصل حاجه اسمها اوفردينج بيحصل في الاورطه، ان بالاخر كده الاورطه بيضيق وما عادش قادر يستوعب اي دم. تمام. ده عيب خلق مميت على فكره، يعني غالبا لا قدر الله اللي بيحصل له بايه، يعني بنسبه كبيره بيموت. ما علينا. المهم ده رابع عيب خلقي الدكتور اتكلم عليه النهارده، وده اخر واحد معانا. يعني باختصار كده احنا خلصنا جزء الامبريولوجي. اهم حاجه البدايه، القلب ازاي بدا، وانت المفروض عرفت بطريقه مبسطه خالص. بعد كده ايه العيوب الخلقيه، عشان لما نيجي بس ناخد كل درس، يعني ناخد درس بنتكلم عن الكوشين، بنتكلم عن الفلوت، تبقى انت رابط بدماغك ده مع جزء الاناتوم، جزء اقصد الاطفال، رابط جزء الامبريو مع جزء الاطفال. ده يا سيدي جزء الفسيولوجي، وده كان اول جزء معانا الجزء المهم بقى، اقصد جزء الامبريو، جزء الفسيولوجي ببساطه خالص كده. ايه اول جزء اهو، يا رب يكون مفهوم، ولو في حاجه يبقى ابعت يا صديقي. هناخد واحده واحده. تعال بقى نرسم القلب بتاعنا الطبيعي. القلب الطبيعي بتاعنا اهو. بص يا سيدي، هوب. مشكلة واحد في الرسم مش قد كده، نحاول نتخيل ان ده ايه القلب الطبيعي اهو. تخيل ان ده ايه، وده السبتم اللي بينهم، كل حاجة ايه متفل له 10 اهي، وهنا برضو في سبتم. عندك هنا شوية ايه الثلاثي بتاع الأوردة، inferior vena cava superior vena cava. وعندك يا سيدي في الناحية الرايت بيجي عندك هنا البلمونري، وفي الناحية الليفت بيجي عندك هنا الأورطة. تمام. بص يا سيدي، هنبدأ بقى. انت عندك قبل ما ناخد اي حاجة، يعني ايه اصلا اللي بيحصل في القلب؟ نصلي على رسول الله كده. انت عندك القلب عبارة عن جزئين، ناحية رايت وناحية ليفت. الناحية الرايت ديت اللي بيجيب فيها كل الدم اللي راجع من الجسم، يطلع في الاتريوم ينزل في الفنتريكل. ده دم بيحتوي على ثاني اكسيد الكربون اكتر من الاكسجين، اللي بنسميه دم نون اوكسجينيتد هنا، وبيقوم مبعوث عن طريق البلمونري، بيروح لللنج، يرجع عن طريق الأوردة الرئوية، ينزل تحت في الأتريوم في الفنتريكل، يبقى محمل بالأكسجين، يروح عن طريق الأورطة لكل أجزاء جسم الإنسان. ديت الدورة بتاعت الدم. تمام. أنا يهمني أعرف فيها إيه كلمتين. الدورة زي ما قلت لك، تاني حاجة إيه الفالفات الموجودة فيها. لو جيت تبص على اليمين هنا كده، عندنا فالف بين الأتريوم والفنتريكل بنسميه الترايكاسبيد، ثلاثي الشرفات لو أنت فاكر. وبين الاتريوم والفنتريكل الميترالي اللي هو كان ثنائي الشرفات ميترال. تمام. طب بتشرح لي ده كله ليه يا عبدو؟ ايه لازمته عشان لما اجي اشرح لك اصوات القلب الطبيعيه. القلب عندنا بيعمل صوتين، اس واحد واس اتنين. في اس تلاتة واس اربعة نتكلم عنهم بس كمان شويه. اس واحد واس اتنين دول بتسمعهم عند كل البشر، ما ينفعش ما تسمعهمش. يعني ما ينفعش اديك سماعه اقول لك اسمع لواحد عايش تقول لي انا مش سامع اس 2 ومش سامع اس 3. انت غالبا سامعهم، سواء ضعاف سواء اقوياء، سواء القلب فيه رفرفه فسامعهم صوت مش مظبوط. المهم بيعبروا عن نفسهم بصوت. تمام. لان لو مش موجودين يبقى غالبا الانسان ده مات خلاص، لان الموضوع
اهميتهم زايده عن اللزوم، اهميتهم كتير جدا جدا جدا. تعال نكمل. طيب ماشي يا سيدي، امتى بقى بيحصل اس واحد وامتى بيحصل اس اتنين؟ افهم معايا، افهم معايا. انت الدم دلوقتي، انا الدم اهوت جيت في الاتريوم وقاعد في الاتريوم، تمام تمام. القلب الناحيه اليمين زي الناحيه الشمال، لما اقول لك فوق بينقبض وتحت ينبسط، يبقى نفس اللي بيحصل فوق هو اللي بيحصل تحت والعكس، ونفس اللي بيحصل يمين هو اللي بيحصل شمال. يبقى عندك الرايت اتريوم والليفت اتريوم، ده كل واحد محمل بدم، ما يهمنيش نوع الدم اللي موجود فيه. يبدأ هما الاتنين يحصل لهم انقباض، يبدأ الدم يعدي عن طريق الفتحتين دول اللي هما ايه، الصمامات، سواء الترايكاسبيد او الميترالي، ينزل الدم في الفنتريكل. يبدأ الدم يعبي الفنتريكل، لما كل الدم يوصل الفنتريكل يقوم ايه، الصمام الميترالي والصمام الترايكاسبيد بيقفلوا هما الاتنين مع بعض، فيقفلهم فيعملوا صوت اسمه ضب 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 ضب. دي اللي هي اس واحد. يبقى السؤال اللي انا عاوزك تطلع بيه، امتى تحدث اس واحد؟ عندما يحدث سيستوليك للاتريوم ويحصل دايستوليك للفنتريكل، فيبدا البلاد موفينج من الاتريوم للفنتريكل، فولينج الفنتريكل يتملى بالدم، يقفل كلوجر للميترال والترايكاسبيد فالف، فيبدا يظهر عندك صوت اللي هو اس واحد. فامتى بيحصل اس واحد؟ لما الميترال والترايكاسبيد فالف يتقفلوا. الصوت شكله ايه؟ ضب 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 ضب، اللي هو صوت ايه، عريض مفخم كده، ضب ضب ضب. تمام تمام. طيب كده الدم وصل الفنتريكل، ايه اللي يحصل للفنتريكل؟ تنقبض، الدم يبدأ يتحرك من الفنتريكل، يروح للأورطة ويروح للبلمونري، ايا يكن بقى بيروح فين، المهم الأورطة والبلمونري. يدخلوا في الأورطة والبلمونري، ولما كل الدم يدخل يقوم قافل الأورطة والبلمونري، يعملوا حاجة اسمها لب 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 لب. دي اس ايه، اس اتنين. بتحصل امتى؟ سيستوليك للفنتريكل، وتحرك الدم كله من الفنتريكل يروح الاورطه ويروح البلمونري، يقفل البلمونري فالف والاورطه فالف، يبدا يظهر عندك الصوت الثاني اللي هو لب. يبقى كده اصوات القلب عباره عن ايه؟ ضب لب ضب لب ضب لب ضب لب ضب لب ضب لب. تمام تمام. يبقى دي اس واحد واس اتنين. كده انت فهمت النورمال الطبيعي اللي المفروض ايه بيحصل. طيب في عندي بقى اس تلاتة. تمام تمام. نبدأ ايه، نشوف اس تلاتة عشان اللي عايز تخصص فيكم قلب يبقى يفتكر الكلام ده. اس تلاتة، امتى اسمع اس تلاتة وايه المميز لاس تلاتة؟ بص يا سيدي، انت عندك دلوقتي اس واحد حصلت واس اتنين حصلت، المفروض اللي يحصل يجي الدم يملأ الاتريوم تاني، ويجي من الاتريوم يقوم رايح الفنتريكل. قال لك لو الفنتريكل ده هو كان في دايليشن متسع وواسع وكبير قوي، فهيستقبل الدم من الفنتريكل. اقصد لو الفنتريكل كان فيه الدم واسع قوي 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 وهو متسع وكبير قوي قوي، فبيستقبل كل الدم اللي جاي من الاتريوم مره واحده. فاستقباله للدم اللي جاي من الاتريوم مره واحده، ده بيخلي الميترال فالف والبلمونري يفتحهم هما الاتنين مرة واحدة. فتحانهم هما الاتنين مرة واحدة يعمل لنا الاس 3. يبقى الاس 3 ديت عبارة عن صوت بيحصل نتيجة زي عاوز تسميها الاوبننج، الفول اوبننج او سيفير او رابيد فول اوبننج للميترال اند الترايكاسبيد فالف، والموف الدم بسرعة. تمام مفيش مشكلة. بيحصل في انهي امراض؟ والله لو الفنتريكل حصل فيه دايليتيشن، او الدم ذات نفسه هو اللي عنده قابليه اللي هو ينزل كل مره واحده. امتى؟ لو الدم ده مخفف، اللي هو ايه من الاخر انيميا. تمام تمام. دي اس 3 وعرفنا بتحصل امتى. طيب بالنسبه لاس 4 بتحصل امتى؟ نفس اللي حصل في الاتريوم في الفنتريكل. هنتكلم عن الاتريوم. الاتريوم وهو بيملى، ايه اللي حصل يا عبد؟ والله وهو بيملى ملى كله مره واحده بسبب
ان حصل في الاتريوم في دايلاتيشن او في اتروفي او في دايلاتيشن في الاتريوم، استقبل الدم كله مره واحده. نتيجه ان هو استقبل الدم كله مره واحده وبدا ينزله مره واحده، فتلاقي اس 4 بدات تحصل. تمام. مش مهم عليك اس 4 واس 3، حتى الدكتور ما اكدش عليهم وهو بيشرح، هو اهم حاجه اس 1 واس 2. تمام. بس انا قلت اشرحهم لان في ناس كتير كانوا بيتكلموا عنهم يعني. تمام. يبقى سواء عندك فنتريكولار دايلاتيشن يبقى ده اس 3، اتريوم دايلاتيشن يبقى دي اس 4. تمام. واس 1 واس 2 فاهمين. الفنتريكل الميترال والترايكاس بتقفلهم، او البلمونري والاورطه قفلهم يبقى اس 2. تمام. وطبعا الصوت ضبلب، ده بالنسبه للطبيعي. طيب الميرمر اللي هو يعني ايه ميرمر؟ الصوت الغير طبيعي. بص يا سيدي، عندك الميرمر 3 اشكال او 3 انواع. حاجه اسمها اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، حاجه اسمها البان سيستوليك ميرمر، وحاجه اسمها الميد سيستوليك ميرمر، وحاجه اسمها ايرلي دايستوليك ميرمر، ودي سيبها لله. يعني ايه بان سيستوليك ميرمر ويعني ايه الميد سيستوليك ميرمر؟ بان سيستوليك ميرمر ده صوت غير طبيعي بيحصل بعد اس 1. طيب نتيجة ايه يا عبدو؟ والله ببساطة خالص، انت عندك الدم جه من الاتريوم راح للفنتريكل، الميترال فالف قفل والبلمونري فالف قفل. الفنتريكل بقى عبارة عن ايه؟ حصلت اس 1. في الفترة دي الفنتريكل بيبقى عبارة عن ايه؟ عبارة عن أوضة مقفولة من الدم، أوضة مليانة دم مقفولة، الصمامات اللي فوق مقفولة، وفي الناحية دي والناحية دي عندك ايه؟ الحواجز بتاعة القلب، عضلات القلب، فبالتالي هو ايه؟ أوضة مقفولة. طيب لو الأوضة المقفولة دي سربت ازاي؟ زي اللي انت عندك الميترال او الترايكاسبيد فالف حصل فيهم ريجير، اللي هو الدم اللي في الفنتريكل ده شويه منه رجعوا فتحهم الفالف دي ورجعوا، او ان انت عندك بين الاتريوم بين الفنتريكل ده والفنتريكل ده في ديفكت، فبالتالي الدم بيروح من هنا لهنا، بقت اوضه مش مقفوله، الاوضه مفتوحه. تمام. فكره ان الدم يتحرك سواء يطلع فوق عن طريق الريجيرج او الريجيرج زي ما تحب قول، او يتحرك من الاوضه دي للاوضه دي، بيعمل لنا صوت. الصوت ده انت بتسمعه بنسميه البانسيستوليك ميرمر. يبقى البانسيستوليك ميرمر بيحصل نتيجه ايه؟ بيحصل نتيجه انه بيحصل بعد ايه اصلا، او بيحصل امتى الاول؟ بيحصل والله بعد اس 1. تمام. عبارة عن ايه البانسيستوليك ميرمر ده؟ والله يا عبدو ده الصوت انا بسمعه نتيجة ان القلب المفروض في الطبيعي بيبقى محجوز في الفنتريكل، ما بتحركش غير لما الفنتريكل ينقبض عشان يروح ايه؟ يروح سواء في الاورطة او في البلمونر. بس في الحالة دي ان انت عندك ريجيرج في الترايكاسبيد، فبعد اس 1 سمعت صوت خفيف كده. او عندك في الفنتريكل السبتم اللي بيفصل الاذين البطين اليمين عن البطين الشمال، فيه ايه؟ فتحة، فبالتالي الدم بيتحرك من هنا لهنا. حركة الدم تحت ضغط بتولد صوت، ده بنسميه البانسيستوليك ميرمر. طيب حاجة تانية اسمها الميدسيستوليك ميرمر. ايه اللي بيحصل؟ تعال واحدة واحدة. انا الدم دلوقتي محبوس عندي في الفنتريكل، ويا عم الفنتريكل مش هيصرف، الفنتريكل حلو خالص، وجه المفروض الفنتريكل يقوم مضغوط مودي الدم في الاورطة وفي البلمونري، صح؟ تمام. ده كلام محترم منك قوي قوي قوي. الاورطه والبلمونري ايه المفروض دول اول ما بياخدوا الدم بيقوموا قافلين، فيبدا عندك اس 2. ده كلام محترم برضه. طيب انا لو قلت لك الاورطه والبلمونري فيهم استينوزس او فيهم اوبستراكشن، فبالتالي شويه دم ركز في الكلمه دي، شويه دم دخلوا جواهم وقاموا هم ايه؟ قاموا قافلين، فبقى في الفنتريكل شويه دم. ايه اللي يحصل؟ شويه الدم اللي في الفنتريكل دول يروحوا يتسربوا ويفتحوا الصمام بتاع الاورطه وبتاع البلمونري تاني. اول مره هي دي عباره عن الميد سيستوليك ميرمر. اخر شويه دول يعملوا لنا اس 2. تمام. يعني ايه؟ واحده واحده تاني، عشان لو حد مش مركز. بص يا سيدي، انت عندك الدم جه من فوق
من الاتريوم، نزل الفنتريكل، فتح الميترال وفتح الترايكاسبيد، الدم نزل، حصل اس واحد. دلوقتي انا مستني اسمع بسماعه ايه؟ اس 2. امتى تحصل اس 2؟ لما يقفل عندي البلمونري ويقفل عندي الاورطه، صح؟ تمام. دلوقتي البلمونري والاورطه فيهم ضيقين او مسدودين، فالدم اللي راح فيهم يا دوبك استقبلوا شويه دم، قاموا عاملين صوت ضعيف، وباقي الدم ما لسه لحد دلوقتي ما راحش. باقي الدم لما يجي يروح بيعمل لك الصوت الجامد اللي بنسميه اس 2. طب بالنسبه للصوت الضعيف اللي حصل في الاول دي بنسميها الميد سيستوليك ميرمر. تمام. اظن كده ايه بقت واضحه. بعد كده حاجه اسمها ايرلي دايستوليك ميرمر. ايه الايرلي دايستوليك ميرمر دي؟ ببساطه خالص، انت عندك نفس الفكره، الدم راح ومشي والدنيا كويسه خالص اهو، وكله دخل ايه؟ الاورطه والبلمونري. في الاورطه وفي البلمونري استينوزس؟ لا مفيش. الاورطه والبلمونري كويسين، ودخل كل الدم، وقمت سامع ايه؟ لب. فمعنى كده ان اس 2 حصلت والحمد لله، وتنزل ايه؟ تسجد لربنا. واني بسجد لربنا حاطط السماعه في ودني، سمعت صوت ايه بعد اللب؟ خرخره. صوت ايه؟ صوت جاي بعد اللب ضعيف كده. ايه الصوت ده؟ طلع ان الاورطه والبلمونري الفالف بتاعهم بيعمل ريجير، بيرجع الدم. رجع شويه دم وبعدين قاموا داخلين تاني، فتحتهم للاورطه والبلمونري ده، لان الاورطه والبلمونري مش متعودين ان الدم يرجع، فتحتهم والدم يرجع فيهم ده عمل الصوت بتاع الدايستوليك او الايرلي دايستوليك ميرمر. تمام. وده الصوت الثالث. فهمت يا سيدي؟ يبقى انت عندك 3 ميرمر، حاجه اسمها بان سيستوليك وميد سيستوليك ايرلي دايستوليك. تمام. امتى يحصل البان؟ امتى يحصل الميد؟ امتى يحصل البان؟ والله دي بتحصل بعد اس واحد غالبا مباشرة، بسبب الريجيرج اللي ممكن يحصل في الميترال او في الترايكاسبيد، لان المفروض الفنتريكل حجرة المغلقة دي فتحت، شوية دم رجعوا عملوا صوت، الصوت ده بنسميه ميرمر. تمام. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. طيب بالنسبة لحاجة اسمها الميد سيستوليك، ايه اللي بيحصل؟ والله المفروض الدم كله بيروح للأورطة والبلمونري، بدل ما كله يروح للأورطة والبلمونري، شوية بس اللي راحوا، نتيجة ان الشوية اللي راحوا دول قاموا عاملين لنا صوت غريب كده، وبعدين الدم كله راح بسبب الضيق اللي بيحصل، فالدم لما خلص كله قام عامل لنا الصوت التاني. اخر حاجة هي ايه؟ هي الدايستوليك، الايرلي دايستوليك بتحصل بسبب ايه؟ بسبب ان انت عندك ريجيرج في البلمونر وفي الاورطه، بعد ما وديت الدم كله واس 2 حصلت، لقيت شويه دم ايه راجعين او عاملين لك ايه؟ صوت غريب. تمام. فمن الاخر كده لو عاوز تبسطها عن نفسك، انت عندك ضب ولب. تمام. هنفرض مثلا اللي انت عندك حاجه اسمها البان سيستوليك، فانت بتلاقيه ضب لب. تمام. هنفرض ان الميلمر صوت مميز اسمه مثلا ايه؟ شت كده، شت. تمام. فلو عندك مثلا حاجه بان سيستوليك ميرمر، فانت بتلاقيه ضب شت لب، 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 ضب شت لب. تمام. اللي هو ايه؟ ضب شت لب، بيحصل على طول. طيب لو عندك ميد، فانت بتلاقيه ضب شت لب، ضب شت لب، اللي هي ايه؟ بيحصل ميد، بيحصل في المنتصف بينهم. طيب لو عندك اللي دايستوليك، بتلاقيه ضب لب شت، ضب لب شت، ضب لب شت، ضب لب شت. بتسمعها كده بسماعتك، يعني انت لو حاطط سماعتك كانك سامع الصوت ده وبس. هي ديت ايه؟ الميرمر. دي الحاجات اللي شرحها الدكتور محمد عفار. انا عارف ان في الميرمر حاجات زياده، في اصوات كتير، لكل مرض تقريبا في القلب في صوت مميز، عارف الحكايه دي. وعارف اللي فيه كونجينيتال كتير غير الاربعه اللي احنا قلنا عليهم. بس هو ده اللي شرحه الدكتور محمد، وما حبيتش ازود الصراحه عشان ما يكونش ايه زياده على الفاضي، لان هو قال اغلب الحاجات دي لسه هتعاد تاني في الراوند، ولسه هتعاد تاني في محاضره منفصله لها، فحرام اللي انا ايه اجيب الحاجات دي ونبدا نحطها على نفسنا من غير وقتها نبقى ننعى همها، انما دلوقتي ننعى هم الحاجات بس اللي اتشرحت وبس كده.
ربنا يكرمكم ويكرمني، ما تنسوناش من صلاح دعائكم، والسلام عليكم يا شباب.